إنا لله وإنا إليه راجعون. ماتت بتين؟ أمس بالليل؟ أيوة بنجي، أكيد بنجي، أنا وبنجي حنجي. الماتت منو يا الطيب؟ الماتت كلثوم بنت فرحين. ما عرفتها كلثوم بنت فرحين دي منو؟ دي أم حبوبتها بتبقى لحبوبة أمك وأختها بنت خالة أمها باللفة. ودي ساكنة وين دي؟ ساكنة معانا هنا؟ لا، دي ساكنة سنار، في الغرة بتاع السنار برا. طيب مالك انت قلت لهم انا وبنجا بنجي؟ ما نعزيهم بالتليفون والموضوع انتهى. اها انت عايز تجيب لنا اللوم والمشاكل، حركات المغتربين دي بطلها يا بنجا. الناس دي والله لو ما مشينا لهم لو بعد 100 سنة يذكروها لنا. خلاص طالما انت ورطتنا نمشي بعربيتك انت. عندك مشكلة في البطارية. الغريبة البطارية دي مغيرة قبل اسبوع. 100 مرة كلمتك قلت لك البطارية دي ما بيشتراها من أي محل. عربيتي مش مقرشة لها فترة، لكن تعال أوريك. أعمال التوم للبطاريات شغلهم نجيض. أعمال التوم للبطاريات هو خيارك الأول لبطارية العربات بجودة عالية وعمر طويل، وبنوفر لك جميع المقاسات والأنواع اللي بتناسب عربتك. معانا خليك مطمن لأن الجودة هي شعارنا. موقعنا عطبرة الشاحنات، مدني شارع الجمهورية، ربك شارع كاشا، المينا البري الخرطوم، تقاطع البنك الفرنسي. للتواصل على الأرقام الظاهرة على الشاشة.